حيوانات حيوانات بين الناس وفي الغابات، حيوانات حيوانات بين الناس. عرفنا على الحيوانات. أول إشي الحيوانات الأليفة. يلا يلا، إيش هي يا مهند اللي أنت حسيتها؟ إيش؟ بسة، قطة. يلا. كيف القطة ملمسها؟ ها؟ كيف؟ مين عندهم قطة؟ هاي انتوا عندكم قطة؟ كيف بتعمل القطة؟ كيف بتعمل بسة؟ شاطر، شطور. شو معك كمان يا أمير؟ أمير شو معك من الحيوانات الأليفة؟ كلب أشوفه، ياي حلو حلو. انتوا شو عندكم هون؟ كمان عندكم كلب أشوفه، حسيتوه كيف ملمسه؟ كيف ملمسه؟ ايش يا عبود؟ شاطر. ثبت شعره هيك. لا أوس ولمار شو عندكم؟ عندكم العجال، البقرة، كيف ملمسها؟ حسيتوها؟ احكوا. نعم شطور. من الأليفة صح؟ من أي حيوانات؟ الأليفة. إيش هذا يا لمار اسمه؟ أرنب. هذا يا لمار كيف ملمس الأرنب؟ حسيه كيف ملمسه؟ نعم نعم شاطرة. عندكم هون بسة. شو معك يا براء؟ كلب. من الحيوانات ليش هدول؟ الأليفة. فرجتوهن لأمير ولهاشم؟ شو معاكم انت؟ شو معاك يا جودي؟ جودي شو معك؟ ايش هاد؟ أرنب. وايش معاها؟ ايش معك؟ ايش معك يا بتول؟ بسة. وانتي شو معك يا حلوة يا سما؟ أرنب. شطورة. هدول أليفة شطورات. معاكم هون شو هاللي معك؟ بقرة وخروف. شطورة. أليفة ولا مفترسة؟ أليفة شطورات. هون كلب. حيوانات مفترسة ولا أليفة؟ شاطر، شاطرين. شو معك يا يوسف انت وأحمد؟ حصان. حيوانات أليفة ولا مفترس الحصان؟ أليفة. شو عندكم انتو هون؟ حلو. مفترس يا خالته. بدنا نلعب لها لعبة حلوة. جاهزين؟ هدول الحيوانات المفترسة، بنلعب لعبة البازل للحيوانات المفترسة. بدي أشوف مين أشطر مجموعة رح تركب البازل اللي إلها على السريع. اللي بيخلصوا بيحكوا لي خلصنا، وبيحكوا لي شو اسم الحيوان اللي طلع إلهم. ماشي جاهزين؟ مهند يلا يا عبود يلا يا جنان مع بعض ركبوا. يلا يلا يا جنان يلا اعطوها. لا طلع يا إلين. هيا إلين. إلين بيعرف إيش هاي؟ إيش هاي؟ قرد. هاي إيش نوعها يا خالته يا عبود؟ إيش نوعها؟ شطور بطل. أشوف شو طلع لكم. شاطرين شطورات. شو طلع لكم؟ شطورة. شو طلع يا جودي يا لمار؟ شطورات شطورة. شو يلا خالته يلا ركب اعطيه. ايوه ايوه صح يا امير شطور ممتاز. شو طلع عندكم؟ شفت بطل. شطورين شطورين ابطال. قولي انتو اشوف. ركبوا ركبوا يلا مع بعض. يا سلام شو طلع عنا. شو بتعرفوا شو اسمه؟ بطلة. شو اسمه؟ هو من الحيوانات المفترسة وحيد القرن. شطورين. ايش اسمه كمان مرة؟ وحيد القرن. ابطال رائعين. ايوه شطورين. يلا كملوا يلا شاطرين. شو طلع لكم؟ ايش؟ فيل. شطورين. الفيل من الحيوانات الأليفة ولا المفترسة؟ من أي حيوانات؟ ايش؟ شطورين. ايش اسمه؟ ايش اسمه يا أمير هذا الحيوان؟ فيل. شاطر صح شطور. مجموعة. يلا ركبوا لي الشكل اللي راح يطلع لكم، الحيوان اللي راح يطلع. يلا مع بعض. ايوه يا سلام شو طلع لكم؟ أسد. شاطرين. أسد حيوانات أليفة ولا مفترسة؟ مش مفترسة. شو اسمه؟ شو اسمه اللي طلع لكم يا أحمد؟ اسمه أسد. بعد ما ركبتوا كلكم شطورين صفقوا لحالكم. يلا كل واحد بده يحكي لي اسم الحيوان المفترس اللي ركبوه. يلا هون شو اللي ركبتوه؟ قرد. يعني ايش؟ غوريلا. اسمه غوريلا. شطورين. يلا هاي المجموعة شو طلع لكم؟ شو ممتازات. يلا هاي المجموعة شو طلع لكم؟ شطورين. هاي المجموعة شو طلع لكم؟ ممتاز يا رحيق. وانتو هون شو طلع لكم؟ أسد. وانتو هون شو طلع لكم؟ كلهم حيوانات أليفة ولا مفترسة؟ مفترسة. شطورين. يلا صفقوا لحالكم.